يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. فيك الحب زاد. السلام عليكم، عدنا والعود أحمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اليوم عندنا خبز تركي، هذا يسموه الخبز السميت، هذا هو الخبز التقليدي تاع اسطنبول، خبز بزاف بنين. نبداو على بركة الله. وش يدخل في الخبز ديالنا؟ عندنا 700 غرام تاع فرينه، 100 غرام زبدة، 100 غرام تاع الحليب، 200 غرام ماء، 4 مغارف زيت الزيتون، 20 غرام خميره، 10 غرامات سكر، و10 غرامات ملح، 2 حبات بيض. نوزنو الفرينة ديالنا اللي هي 700 غرام. نسلقو في النواشف، نديرو سكر، خميرة الخبز، خلطوهم. درنا الفرينة، الخميره تاع البولونجي مع السكر، ما نديرش الملح دوك باش تتفاعل الخميره، نديرو vers la fin. خلطتهم، ندير زيت الزيتون، نزيد الحليب، نديرهم يتخلطوا، ندير الماء تاعي والبيض بالعقل. خلطنا الحليب والفرينه والسكر والخميره، البيض ما نديروهش وحده، خلطوا له شوية تاع الزبدة. نديرهم يدوروا في البيتخا، نزيد الزبدة ديالي، في هذه المرحلة بعد ما تخلطت الزبدة معاهم والبيض، ندير الماء تاعي بالعقل وندير الملح، نسبق في الملح، ندير الملح تاعي ونزيد الماء و même temps نخلط. رمينا الماء المرة الاولى ونزيد المرة الثانية على دفعتين. نعجنو بالعجان ونوريكم العجينة كيفاش خرجت. العجينة تاعنا بعد ما عجناها في ال pétrin هاي لك النتيجة. وماشي لازم ال pétrin، باليد تقدري تعجنيها كيما حبيتي. الله يبارك، خفيفة هايلك. خلي العجينة تاعي تخمر ومن بعد نوريكم كيفاش نفاصونيوها. العجينة تاعنا بعد ما قرصناها كي المسمنات خليناها خمرت وقرصناها كي المسمنات. هاي ليك الوزن تاع الكبيرة 150 والوزن تاع الصغيرة 100 غرام. نديرها هكذا، نديرها حربوش بالطول. انا خليتها خمرت 10 دقائق، ما تزيدش فوق 10 دقائق. هاي ليك نزيد لها شوية. شفتوا الخبز السميت يجي شوية رقيق بصح خفيف لداخل. نغلقها كي المسايسه، نسقمها بيدي. هاي ليك نديرها في البيض تاع البيض. ونزيد نديرها في الجنجلان. هاي ليك درناها في البيض تاع البيض، زدنا لها الجنجلان. هاي ليك نحطها في السنيوه تاعي، خليها تخمر. بعد ما تخمر ندير لها هاد la touche الاخرانية، شوية زبدة برك من الفوق. بعد ما façonn ينا الخبز ديالنا نديروا له la touche الاخرانية، شوية زبدة من الفوق، بنه برك، اللي يحب يديرها اللي يحب ما يديرهاش. الخبز تاعنا خمر، نديرو الفرن تاعنا 200 درجه، نرميه يطيب، وكي يطيب نوريهولكم كيفاش خرج. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء.